خوتي، حنا في البلاد هذه كاين اللي يعبدوا الاصنام، وكاين اللي يعبدوا النساء، وكاين اللي يعبدوا الصوارد، وكاين اللي يعبدوا امون، وكاين اللي يعبدوا فرعون. يا والله اقسم بالله الجزائر هذه راهي رايحة تدخل في حيط، ماشي داخله في حيط برك، رايحة تزيد تدخل في 20 حيط. وكما يقولوا الحباب اللي بعاد، كما يقولوا خوتنا المغاربة المراركه، وخوتنا التوانسة، وخوتنا المصاروه، وكل من يقول اشهد لا اله الا الله وقاطر روح من تم لهيه، بكل جبدوا على الجزائريين، بكل جبدوا على الجزائر. واحد ما ولا يشوف مع مش راح نهضر، واحد ما ولا يشوف مع بلاد الرخصة هذه. حتى يا دينا ربي الكحال شتا النيجر، هادوك اللي المجاعة، وقال لك نموت في بلادي ياكلني الجوع وما نروحش بلاد الرخص تاع الجزائر، يطيح قيمتي وشخصيتي. ايه يموت في الجوع في النيجر، ياكلوا الفقر وما يجيش بلاد الشر، بلاد الدعارة، بلاد الفساد، بلاد القوادة. خمجتو البلاد، خمجتوها، هبطتو لنا الرعيان تاع الجبل اللي ما يخافوا لا ربي لا العبد. هبطتو ربي تاع الرعيان هادو، دخلتوهم من l'Algérie، خمجوج دبابة حلوة، حللوا الحرام، حرموا الحلال، وخلاونا حاصلين في رب المعيشة. وكل ما تروح تنفع لك تصلي في الجامع يبعثوا لك إمام خانس ما فيه ما يحب ربي، مهبطينه من الجبل، عاطينه زوج دورو وقالوا له حرم الحلال وحلل الربا وحلل الزنا وحلل الفواحش. وزارة الشؤون الدينية والرخص سلكوا ب5 ملايين 6 ملايين، والفقير هنا مسكين ياكل فيه الجوع، ومن بعد يزيد يروح يتبرع للجامع زعما باش يخدموه، يديوه هذوك المؤذنين يشريوهم طوموبيلات، يشريوهم ماكله للوليدات، يشريوهم يبنيو بهم ديارهم. تدخل للدار تاع المؤذن تلقاها قاعدة كي القصر. علاه؟ parce que لقى الشعب حيوان قاعد يتبرع له في المسجد، عم بانت لهم هما مساكنهم قاعدين يخدموا في المساجد. لو كان جاو خدموا المساجد، اي مسجد روح شوف المساجد الكل اللي قاعدين يتبرعوا لها، قاعدين في نفس البلاصة، واقفين العرس بالسيمه بالطوب كلشي. تدخل تصلي تلقى السيمه والرمل قدامك، ما يسيقوهم ما يحوسوا عليهم، غير واش صواردك وين راحوا؟ المؤذن الفلاني شرا كروسه تسوى 60 مليون، والمؤذن الفلاني شرا كروسه ب50 مليون، والمؤذن الفلاني خدم دارو ب70 مليون، ردها تحفة فنية، والزوالي شكا حليب ما داهاش لولادو ومرتو، قاعد يتبهل بالدور والزوج لبني كلاب، حاشا اللي ما يستاهلوهاش. وين ما رب صوارد الجامع وكلهم في كروشهم.